ايش تبغين؟ ايش؟ باكستان. باكستان. طيب ايش تبغين يا حجية؟ باجي ها؟ ايش؟ انا ما افهم كلامك. ايش تبغين انت؟ جاي تبغين السماعة؟ ها؟ تبغين قهوة؟ قهوة؟ ها؟ ماني؟ ايش تبغين؟ ماني فهمتك. يا رب تجننين. لا كذي ولا قهوة. ها؟ كذي ولا لا؟ كلي طيب كلي. أنا كادية ما. قولي بسم الله كلي. يا حبيبتي جات وقعدت عندي في وجهي فجعتني. فروم باكستان؟ انديا؟ باكستان. اسلام اباد ولا فين؟ اسلام. ما شاء الله.